السلام عليكم حبابي المشاهدين. اليوم غادي نعيشوا تجربة مميزة في البساتين. غادي نبداو موسم جني الزيتون. تابعونا باش نشوفوا مع بعض كيفاش كيتجمع الزيتون وكيفاش كنحضروه للدار. ايوا نبداو بالقطف وبعد نجمعوه في السلة. وكل لحظة ممتعة من هذه العملية التقليدية اللي كتعطي نكهة مميزة لكل دار. يلاه نبداو. الله يعطيك الصحة، الزيتون كيوقع بزاف. الحمد لله غادي نجبدو كامل. ان شاء الله هذا العام يكون مزيان. الله يعطيك الصحة، العام هذا الزيتون ناجح بزاف. الحمد لله الغيته جات في الوقت. صافي غادي نعبي هذا ونشد شجرة اخرى. العام زوين على الزيتونه، شوفي القنده كيفاش عامرة. الحمد لله الخدمة دازت بزاف. صحيح، مع الوقت نكملوا الخير ان شاء الله. نتمناو. حنا وصلنا دابا المعصره باش نطحنوا الزيتون ديالنا بطريقة تقليدية، تابعونا. الحمد لله الزيتون هذا العام طيب وناضج. مع هذه المعصره غادي نستخرجوا زيت نقي وطيب. شوفوا ما شاء الله على هذا الزيت، يا سلام على الريحة اللي فيها. هذا العام الزيت مجوده وغادي تزيد ترخص ان شاء الله، ماشي بحال العوام اللي دازو كان شعله فيها النار. ها انتم الخوت الزيت ديالنا مجوده. واللي خاصو شي حاجة يتواصل معنا، مرحبا بكم كاملين.